بسم الله الرحمن الرحيم. لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لصاحب الحزب مولانا أبو المدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الفنشوري ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون فقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون فأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نحبسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وسلم وانشر لواء نهضة الوطن في العالمين آمين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين.
واجعلنا وجميع المنتسبين إليها والمحبين ورثة الأنبياء العاملين المخلصين، وأفرض علينا وعليهم سعائب العلوم الشرعية، وافتح علينا وعليهم أبواب المعارف اللدنية، وامن علينا وعليهم بكمال الهداية والتوفيق والاستقامة، واجمع لنا ولهم خير الدنيا والآخرة، وثبت أقدامنا وأقدامهم لإعلاء كلمة الدين، واجمع كلمتنا وكلمتهم وألف بين قلوبنا وقلوبهم أجمعين، يا مجيب السائلين، يا غياث المستغيثين، يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا واسترنا وانشرنا واهدنا وآتنا واعف عنا وارزقنا وبارك لنا وارفع أوطاننا بنهضة الوطن إلى سماء الارتقاء والسعادة والهداية مع الأمن والعناية والرعاية، ونور بلادنا بأنجم نهضة الوطن، وعمر بلادنا بمياه نهضة الوطن، ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا، يا الله يا الله يا الله، يا كريم يا واسع الجود، يا بر يا رحيم، واقضنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، يا غني يا حميد، يا مبدع يا معيد، يا رحمن يا رحيم، يا باسط يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا وإياهم على من ظلمنا وأهاننا بما نصرت به الرسل، وحل بيننا وبين الشيطان ونبيه وبين من لا طاقة لنا به من خلقك أجمعين. يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. حميم عين سين قاف، حميم عين سين قاف، حميم عين سين قاف. اربد عنا وعنهم كيد الأعداء والأشرار والظلمة والحساد إلى نفورهم، ومزقهم كل ممزق، واطمس على وجوههم وأموالهم، واشدد على قلوبهم، واغلل أيديهم وأرجلهم، وانزعهم على مكانتهم، ولا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، واقطع أعناقهم بسيف قهرك يا عزيز يا قهار، يا قوي يا جبار، يا منتقم يا ستار. اللهم ارمهم بسهمك الصائب، اللهم اهلكهم بشرارك الثاقب. يا من يقول لشيء كن فيكون، قوي كافها يا عين صاد، حميم عين سين قاف. بسم لا إله إلا الله. قوي كافها يا عين صاد، حميم عين سين قاف. بسم لا إله إلا الله. قوي كافها يا عين صاد،
بسر لا إله إلا الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصالحية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصالحية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصالحية برحمة الله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، ملعونين أينما تركوا أخرجوا وقتلوا تقتيلا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا، وما لهم من ناصرين، وذلك جزاء الظالمين. شاهد الوجوه شاهد الوجوه شاهد الوجوه، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما وعميت الأبصار، وقلت الألسن وجفت القلوب فلا تسمع إلا همسا، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللهم باسمك اللطيف الخبير العليم الحكيم القوي العزيز ارتب بنا وبنهضة الوطن فيما جرت به المقادير في السر والعلن. الله لطيف بعباده، الله حفيظ قديم أزلي حي قيوم لا ينام، وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون، صم بكم عمي فهم لا يتكلمون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون. حميم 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 حميم. لا ينصرون. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصالحية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصالحية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال،
ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى الصولجية برحمة الله. عليهم دائرة الصالح ورضا الله عليهم، فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، دمر الله عليهم، ثم عموا وصموا كثير منهم، والله أرخصهم بما كسبوا فشق عليهم ربك سوط عذاب، وذلك جزاء الظالمين. وإن جندنا هم الغالبون. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتقوا رضوان الله، والله ذو فضل عظيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على إلياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم إنا نسألك باسمك السلام وبكل اسم من أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات أن تسلمنا وتحفظنا وتحفظ ديننا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا ومدارسنا ونهضة الوطن من الآفات والآفات ومن شر خلقك أجمعين. فاتحة يا عين صاد طاسين قاف ألف لام را حاميم نون. انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، واحفظنا فإنك خير الحافظين. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لا إله إلا الله الخالق الأكبر، حرص لكل خائف ولا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق. اللهم إنا فيه ما فتحت لواك، فأهدي معك وانشر لواك، واحفظنا من ملائك الناشر في أرجل النازل من سمائك. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك رب العالمين بك، وعلم الخائفين بك، ويقين المتوكلين عليك، ورجاء الراغبين فيك، وذل الطالبين إليك، وورع المحبين لك، وتقوى المتشوقين إليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين، ووفقهم لما تحب وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين، ووفقهم لما تحب وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين، ووفقهم لما تحب وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ مهلك الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ مهلك الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ مهلك الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لأهل الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لأهل الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لمهلة الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لمهلة الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ولطف وعافية. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ولطف وعافية. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ولطف وعافية. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارجها والصالحية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارجها والصالحية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارجها والصالحية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك وشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك وشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك وشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الكاف والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الكاف والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الكاف والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. بخزائن بسم الله الرحمن الرحيم وبأسرار أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وبألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبجاه سيدنا محمد الأمين وآله وأصحابه الكرام أجمعين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه والمائدين والمائدات بإذن الله. ما قرأ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. استبدي أزمة المرء قد آذن ليلك بالبلاء
الولد وظلام الليل له سرج حتى يغشاه أبو السرج وسحاب الخير له مطر فإذا جاء الإبان تجي وفوائد مولانا جمل لسرور الأنفس والمهج ولها محيٍ أبدا فقصد محيا ذات الأرض فلرب كما فاض المحيا ببرور الموت من اللجج والخلق جميعا في يده فله سعة وله حرج ونزولهم وطلوعهم فإلى درك وعلى درج ومعايشهم وعواقبهم ليست بالمشي على عوج إلم نسجت بيد عقمت ثم انتسجت بالمنتسج فإذا اقتصدت ثم انعرجت فبمقتصد وبمنعرج شهدت بعجائبها حجج قامت بالأمر على الحجج ورضا بقضاء الله أجاب على مركوزته فأجي وإذا انفتحت أبواب لم تعجل لخزائنها ولجي وإذا حاولت نهايتها فاحذر إذ ذاك من العرج لتكون من السباق إذا ما جئت إلى تلك الفرج فهناك العيش وبهجته فلمبتهج ولمنتهج فرج الأعمال إذا ركلت فإذا ما هجت إذا انتهج ومعاصي الله سماجتها تزداد لذي الخلق السمج ولطاعته وصباحتها أنوار صباح منملج من يعتب غور العين بها يذكر بالعور وبالغنج فكن المرضي لها بتقى ترضاه غدا وتكون نجي واتل القرآن بقلب ذي حزن وبصوت فيه شجي وصلاة الليل مسافتها فالهد فيها بالفهم وجي وتأملها ومعانيها تأتي الفردوس وتنفرجي وشرب تسنيم مفجرها لا منتسجا وبمنتسج ملئ العقل الآتي هدى وهوى متول عنه هدي وكتاب الله رياضته لعقول الخلق بمندرج وخيار الناس هداتهم وسواهم من همج الهنج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الحرب من الرهج وإذا بصرت منار هدى فزهر فردا فوق الشبج وإذا اشتاقت نفس وجدت ألما بالشوق المعتلج وثنايا الحسنى ضائقة وتمام الذكر على الفلج وإياب الأسرار اجتمعت بأمانتها تحت الشرج فالرزق يدوم لصاحبه والخلق يسير إلى الهرج صلوات الله على المهدي الهادي الناصر الناجي وحبيب
بكر في سيرته ولسان مقالته اللهجي وأبي حفص وكرامته في قصة سارية الخلج وأبي عمر ذي النورين المستحي البهجي وأبي حسن في العلم إذا وفى بسهائل الخلد وعلى الأوطان وأمهما وجميع الآل بمنهج وصحابتهم وقرابتهم وخفاك الخير بلا عوج وعلى أتباعهم العلماء بعوارف دينهم البهج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج وأنبياء أكرم من رحم أبدا عن بابك لم يعج واختم عملي بخواتمها لأكون غدا في الحشر نجي لكني بجودك معترف فاقبل بمعاذيري حججي وإذا لقضاك الأمر فقل اشتدي أزمة تنفرجي يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج إن الرحمن يبشرنا ما بعد الضيق إلى الفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج إن الرحمن يبشرنا ما بعد الضيق إلى الفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج إن الرحمن يبشرنا ما بعد الضيق إلى الفرج من يرانا في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع يا من يرجى للشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع يا من خزائن رزقه في قولك أمنا فإن الخير عندك أجمع ما لي سوى فقري إليك وسيلة فبالافتقار إليك فقري أدفع ما لي سوى قرعي لبابك حيلة فلئن رددت فأي باب أقرع ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع حاشا لفضلك أن تقنط عاصيا الفضل أجزل والمواهب أوسع ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام ومن به يتشفع
مصطفى خير الجميع وهب لي في مدينته قرارا ورزقا ثم دفنا بالبقيع وخاتمة بإيمان وساترا جميلا بالمجيب وبالسميع وسقنا مكة الزمنا وطورا بطيبة في مجاورة الشفيع صلاة الله دائمة عليه مع الأصحاب والآل الرفيع إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم وعاملني معاملة الكريم وثبتني على النهج القويم وأمرنا بكي وانشر لواها وجد لي منك بالفضل العميم يا ربنا نسألك الشهادة وجنة الفردوس والزيادة فلتعطينا ذاك مع الإفادة في هذه الدار بخلق العادة وكلما نرجو من إفادة ونعمة مع لذات العبادة والحسنى بالإيمان والسعادة ومن أعطيته السيادة محمد ذي الطلعة الوقادة بالنور والآل الكرام القادة صلى عليه الله من أفاد بعز الإسراء متى أراد ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل هلالا دائما وآخلا أتقياء لنا نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واغفر عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر ربنا يا ذا الجلال والمنان انشرا لي وأنا ذات الوطن وفضلنا دائما من الفتن وهديا رجالها على السنن وانشرنهم في العشايا والبكر
نسألك يا الله يا قادر يا مقتدر يا قيوم يا قوي يا متين يا متكبر يا معين أن ترزقنا سعادة الدارين وتكفينا همهما يا جميل الصنع يا من كلما دائم الأمر جرما دائما يا غياث المستغيثين ويا مهدي الحكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما وعلى الآل وصحب عدما لنا البرق ومذن قدما يا جميل الصنع يا من كلما دائم الأمر جهما دائما يا غياث المستغيثين ويا مهدي الحكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما وعلى الآل وصحب عدما لنا البرق ومذن قدما يا جميل الصنع يا من كلما دائم الأمر جنما دائما يا غياث المستغيثين ويا ماضي الحكم إذا ما حكم نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما نفس الأمر علينا سرعة إن ذا الأمر علينا عزوما واستجب منا دعانا كرما يا كريما أنت رب الكرما وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الخير دعانا كرما وعلى الآل وصحب عدما لنا البرق ومذن قدما محمد أشرف العرب والعجم محمد خير من يمشي على قدم محمد بسيط المعروف جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج حسن الله قاطبة محمد صديق الأقوال والكريم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد
طيب الأخلاق والشيم محمد رويت بالنور طيبته محمد لم يزل نورا من القدم محمد حكيم بالعدل ذو الشرف محمد معلن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضر محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق يلين به محمد مجملا حقا على عالم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد زينة الدنيا وبهجتها محمد كاشف الغمة والظلم محمد سيد طابت مناقبه محمد سواه الرحمن بالنعم محمد صفوة البر وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره الله لم يظلم محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نور الهادي من الظلم محمد قائم لله ذو الإمام محمد خاتم للرسل كلهم محمد نور للنبيين بدا محمد قادنا للخير فاستقم محمد نور للنبيين بدا محمد قادنا للخير فاستقم محمد نور للنبيين بدا محمد قادنا للخير فاستقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقترب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته
لكل هول من الأول مقتحم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم واغفر لنا ذنبنا يا واسع الكرم صلى الله وسلم عليك يا رسول الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قادر يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا عليم يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بارك يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك اللهم باسمك الأعظم نسألك اللهم باسمك الأعظم نسألك اللهم باسمك الأعظم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بأفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. وأن تعطيه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. وأن تعطينا من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم وأن تصرف عنا وعمن له تعلق بنا وعن نهضة الوطن وعن السولتية السوء كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اصرف عنا وعنهم السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا وعنهم السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا وعنهم السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة
يا سيدنا يا محمد إنا نتوجه بك إلى ربنا في حاجتنا التي أنت تعلمها لتقضى لنا. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وذريتنا ومن أحبنا فيك من أوفر عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده، أو في هذه الليلة وفيما بعدها من نور تهدي به، أو رحمة تنشرها، أو رزق تبسطه، أو ضر تكشفه، أو ذنب تغفره، أو شدة تدفعها، أو معافاة تمن بها على من تشاء من عبادك، إنك على كل شيء قدير. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kemudian selaku tabarruk, mari kita bersama-sama membaca Taqrid Maulana Al-Allamatul Adibul Arib Asy-Syaikh As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Kita mulai. Lillahi Zainuddin fi fadli fi majlis sami wa fi nubli lahu yadun bayda'u lallat ala jawharatil maknuni fi aslihi lahu ta'arifun kazahir ضمت الشكل إلى شكله في ساعة العلم له معاد لا يغرأ الطلاب في ظله ينهض بالنشء إلى مستوى بذلك المعاد